السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. طبعا أشكر حضوركم الدائم والرائع والجميل، وعلى تعليقاتكم الجميلة أشكركم الشكر الجزيل. طبعا بارك الله بكم وجزاكم الله ألف ألف خير. طبعا كل كلمة طيبة هي صدقة، والصدقة بعشر أمثالها. طبعا مو يعني نذكر الشيء السلبي والشغلات والعادات السيئة والسلبية، لازم الشيء الزين هم نذكره. فأنتوا كلكم طيبين ومحترمين وكلامكم جميل ورائع، بارك الله بيكم وجزاكم الله ألف ألف خير. وإن شاء الله كل عمل تسووه هو في ميزان حسناتكم، اللهم آمين يا رب العالمين. طبعا هذه بيتزا يعني على طريقتنا، كل شخص له فد طريقة، هاي طريقتنا يعني نحبها احنا هيك. اذا انتم تشوفون بيها اختلاف بيها شيء عادي، كل واحد وذوقه وكل واحد وطريقته، احنا نحبها هيك. انواع الجبن عليها، انواع اللحم عليها، صدر دجاج، لحم مثروم، لحم شرائح، ما مخليها خضار هالمرة عادي، حبيت اشوفها لكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.